بسم الله. في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم كيفاش تقدروا تشارجيو التليفون ديالكم باش غير بحامضه. اي كما سمعتي، التليفون ديالكم تقدروا تشارجيوه بحامضه. الا تحنسرتي شي مرة، كنتي بعيد، كان ما كاينش الضوء او كذا، غادي غتحتاج الكابلي. لا، غتحتاج الكابلي وغتحتاج ال chargeur، ولكن غتشارجي بحامضه. المنبع ديال الضوء اللي غتشارجي به هو الحامضه. تيقتيش؟ وتبع الفيديو اخويا، ما بعيد هاد. غادي نوريكم التجربه. اول حاجة تفرجوا معايا في هذا الفيديو هذا، لان هذا الفيديو هذا هو اللي شفت منه الفكرة ونطبقوها. واخا، شوفوا معايا هذا الفيديو هذا. donc كما كتشوفوا، ها هي جابت الحامضه، قسماتها كما كتشوفوا، من بعد جابت ال chargeur، ركباتو وبرونشاتو مع التليفون ديالها، وكتبين لك في الفيديو بانه vraiment التليفون داز décharge. اش نجربوا؟ اول حاجة انا غادي نقوم بالتقسيم ديال الحامضه، ولا الاشاره. هذه اول مرة في حياتي نقسم شي حامضه، عمرني اخويا تكرفصت على شي حامضه، حيت عمرني احتاجيتها بصراحه. المهم غناخذوا هذه الحامضه هذه ونحاولوا ما امكن باش انني نقسمها من هنا. لا، الا قسمتها من الوسط ما غتستافدش منها بزاف، خاصك تحاول تقسمها من هنا باش تستافد باكبر قدر ممكن. المهم ما علينا. donc بسم الله على بركة الله، وكانني غنذبح الدجاجه. OK، كما كتشوفوا ها هي الحامضه ديالنا تم الفتح ديالها بنجاح، وهذا المنظر زوين صراحه، من احسن، الله على ريحه، من احسن المناظر اللي تقدر تشوفوا من هذا المنظر. دابا حيد ليا من المنظر واجي ريا التليفون وريا ال chargeur ونشوفوا واش غيقدر يتشارجا لينا vraiment. ها هو ال chargeur جبناه كما كتشوفوا، ها هو الاصدقاء، ها هو ال chargeur جبناه، ها هو التليفون حتى هو جبناه، وغنشوفوا واش غيتشارجا ولا لا. يلا، اول حاجة غنركبوا ال chargeur في التليفون كما كتشوفوا، ها هو ركب فيه. ثاني حاجة نفس ال chargeur، ها انتم، باش نبدا ندور الكاميرا باش ما نسحبش لكم داير شي chargeur اخر ولا كذا. ها انتم، حيد هذا من هنا، ما عندنا ما نديرو به. ها هو الاصدقاء، هذه ما عندنا ما نديرو بها، حيدها، حيد الموس. ها انتم، غير باش تكون المصداقية في التجربه، فهمتوا؟ ها انتم الاصدقاء، ها انتم، ها هو نفس ال chargeur، ها هو نفس ال chargeur كما كتشوفوا، ها هو. يلا بسم الله. OK، شفتوا ما داز لا ضو ولا والو. ها انتم الاصدقاء، ها انتم، vraiment ما داز لا ضو لا والو. ها هي الحامضه، ها هي راكبه مزيان، ها هو، ها انتم، نشوف، ها ما داز لا ضو ولا والو. نعاود نحاول نركبها مزيان هنا كما كتشوفوا، حاولت نركبها مزيان ولكن ما فيها لا ضو ولا والو، ما كتشارجيش. اذا مبقاوش يكذبوا عليكم، هاد التجربة ما صدقاتش. ها انتم، نشوف نكون انا مركب، لا مركبو مزيان، مركبو مزيان، ها انت مركبو مزيان الاصدقاء. اذا هاد التجربة فاشله، وهاد الحامضه مسكينه غير تكرفصنا. لا لا، ما تكرفصناش عليها مزيان، انا درنا هاد التجربة هادي باش نبين لكم ما تبقوش تثقوا في اي حاجة لقيتوها في السوشيال ميديا.